لا سب تعال 7 هاي الثوري شري الثور ب300. كيف ثور ما له لا حد ولا مثيل. يعمل الحالة هلا كمان معك إلا الله. والثورة لو نذبح 3 من الغنم ما خلى من شحمها وذبها ما شاء الله ياكل. لو خيروك بين الحرادة والثوري لا ناخذ الحرادة. الثوري ريال ها الحرادة ما تندر إلا كف. والثوري إنه نصف متر ما شاء الله. الشبرة حديد تقول بالحقنة كذيه. ما ودك تبيعها؟ لا ما احنا نبيعها. اللي لا عندكم تبيعوا. أنا حق ذا يقول سلمتكم البندق وهات الضباء. أنت ودك نبيعها ولا لا ما احنا نبيعها اليوم. بعلم العرب الأولي كانوا بني هلال في أسفل بلاد بني عمرو هناك. يقول الهلال يا بلاد اللي جيتها في العطف لولا مرحبا وسلام عنينا الله يصونكم وغبني على النهيين وفروع سائل وغبني على منشى الغمام سفاه. بلاد اللي لما عملت مدمست بلاد اللي روحها طيل العمى. ما نذكر إلا البلاد نعملها ونجاب لها ونثبتها وتروح بشيء نكل الحمد لله. والله إني أحبها لك الله. ها مصدر الأول والتالي البلاد. الله اليوم يا ربي تعاونا لطلاب الذي تنبت الحب. هاي اللي نقصد قصايد الأولية. صل عليه دايم. صل على محمد. صل عليه دايم. سيد وسلم سيد يا عربي. الله قاعد ندهك وراها قلب العرب البلاد ورب العالمين. يا مطلوبي. هي والله أنا نفترح بالسيل لا دقل ونضرب البلاد 2 ولا 3 لو أنها تقول نيو في البلاد بلاد على اسمها بلاد يلا يا مطلوبي يا من عندي فتح البوبي. الله يرضى عليك وعلى ما يسمع. قلت لك شيء ما يوصف طول. كلها الأرض من النماصي إلى رهيل البر طيحاني. والعرب شدهم الضير وشدهم البلاء اللي دري. واحد ما يلهي يوم واحد في بته في دقيقة. قريتنا العليتي ما تدخل البيت الله يصوم يسمع إلا تقول إيش صلخ مرة. شب الناس أشلهم ولا معهم جاد ما معهم شيء طول. اللي راد والله أننا نفتح عن صيده من تهامت مني هنا ناكل هني. اللي راد ما حبه. ما منه بيت إلا وطلع منه 3 4 موتى. بعد الصغير حول 8 سنة ما هو بأكثر. أمي وأبويا وأخواني 4 دفناها في شهر شامل. والله يغفر لهم ويسامحهم في هذا اليوم.
توكلنا على الله. البيت لا ذاك البيت. البيت. يلا البيت. ونصلي. ما حسرنا في البلاد هنا، حسرت البلاد هنا. طرف يا مطرف. عام 72 كتبنا ثم معي محسو حسابك. الوثيقة حاضرة وأنا عسكري في الحسا هناك. 12 يوم من بيشة للرياض. ما كان معهم إلا من الأولويات تيجي يحطونا زي الغنم طبقتين مليتك وتشوف ما دام الغبار. ماطر الاثنين يسمونها ماطر الاثنين. الحجار والدنيا كلها في داخل المزارع. دمار حول سنة وهو دامر الوادي كله. أقعد من ضمه إلى هني حول 20 يوم. ما طاقوا يودوا. عود من يتو فيكم ما يودوا. واروح للامير. عود كتب لعلي بياري قال يلا الزمهم يودون المزارع. عود يوني خلف دقوا البيت انه امتلأ. مالكم؟ قالوا امنعنا من المعامله، السرع احفظ المعامله وحنا والله هنا نيود. حاولنا قلنا خلاص غير اني اتصل بالشيخ علي بياري. ان كنتوا يودتوا والله لا ارجعكم بالاخر. كان الخوي حينيد يخافون منه العرب. يودوا الوادي كله من هناك الى هناك. إلى مطلع السفات والأحبياء في ذاك الزمان زمان حين يقول لها الهلال يلون. كان ينطحنا يا ابوي. ما يقدر احد يقرب منه الا الله. الصبيان عيوا قالوا نبدله ينطح البنات وينطح الرجال. قلت بصركم بدلوا. بس ما كان ودك تبدل. ماذا نحبه؟ إذا تلايم العوال في البيت على شيء دهكوه. الله. حاولنا قلنا في امان الله. سيد وسلم. سيد وقلنا حق ذا يقول حمينا ما حمينا واليوم يعمل له به. سلمت من البيت والخلا والبلاد. قلت ما عاد لي فيها شيء. يودوها ولا خلوها. الجماعة للحين كل معه بيت وثور. الجماعة الأولين ما هم بحن يا دولي. في تعاصبوا إلا ما عاد مال واحد ثورين في تعاصبوا وخويه يعملون يحرثون البلاد ويا من البلاد شيء إنك الليل. هم اليوم في إنها بارت خلوها للشعبي ماتوا شيبان. والله إنها ضيمني في قلبي. سفات ما فيها ثور واحد طول يكون هذا الثورين. ها صناعة ثانية تنشب اللومة في الزب. عود على الصناعة ثانية تنشب اللومة في الزب. قلت لك يوم يا الأولاد تنشب اللومة في الزب. أنا مع توطية سير أعمل ولا توطية دليل وادي ولا لسه. قلنا حدكم تطيقون تودونها فالله يعينكم ولا ما طيقتم خذوا عمال زي الناس يحفرونها ويثبتون ويدرون. هذا ما تستاهل تقعد الشوك فيها والعرعر والدنيا والخراب. قالوا تم هذا الحين ما عاد لي أنا من هالدق والعين.
ان الوالد من اهم الوصايا محافظ عليها انكم تهتمون بالموروث هذا وبالزراعه. لا تتركون البلاد والمزارع نهائيا ايا كان. اكيد هذا موروث لازم انك تورثه برضه لاولادك عيالك وكذا. والحذيان حذيان زي البقرة. بسم الله. والله لا محمد. والله لا هداي. سيد. والله لا محمد. والله لا محمد. والله لا هداي. سيد. والله لا محمد. والله لا هداي. والله لا محمد. عد. معنا يلا. سيد. قال ابن خولان طوفت البلاد ما مثل بيتي سق الله لي مشاه. إن عدت جيعان يسرع لي بزاد، وإن عدت طاوي في هنا مشاه. الله يعفى عنهم.